cette vidéo. كيف تشوفوا اليوم غادي نخدموا لو بري بسيكولوجيك ولا ما يسمى ايضا بالبري داكسبتابيليتي. الهدف من هاد لا ميثود ولا بحال لا ديفينيسيون ديالها هي واحد الميثود تنخدموها باش تنعرفوا لو بري لو بلوز اكسبتي باغ ان نومبر ديال لي كليون بوتونسييل. يعني تناخذوا واحد لو نومبر ديال لي كليون بوتونسييل تنديروا بحال تنديروا كيستيونير كنسولوهم تنعطيوهم دي بري تنقول بيان سور تنعرفوا من لو برودوي ديالنا وكنشوفوا فين هو لو بري اللي تي اكسبتيو. يعني ان غران نومبر من بيناتهم غادي يختار لينا واحد لو بري. هذاك لو بري هو اللي غادي نابليكيوه وهذاك لو بري هو باش غنبيعوا البرودوي ديالنا. دونك هاد الميثود كتعاوننا اننا نعرفوا الثمن المناسب للبرودوي ديالنا ولا الثمن اللي تيختاروه اغلبيه ديال لي كليون بوتونسييل. دونك هاد الميثود كتمكننا اننا نعرفوا البري اللي تيختاروه اغلبيه ديال لي كليون بوتونسييل وميم طون تتمكننا اننا نعرفوا يعني ابتداء ابارتير دو كيل بري ابارتير دو كيل بري با لو برودوي غادي يبان عنده واحد لا كاليتي اللي هي موفيز وعاوتاني ابارتير دو كيل بري اللي هو يعني واحد الثمن اللي تيكون طالع اللي غادي يبان لو برودوي ديالنا غالي. دونك هاد الميثود كتمكننا نعرفوا لو بري اللي غادي نابليكيو على لو برودوي ديالنا. كاينين دو زوطخ ميثود. لابليكاسيون اللي غادي نخدموا اليوم خديتها ابارتير من ليكزامان دو فان دو فورماسيون ديال 2020. Donc, l'énoncé تيقول pour promouvoir le lancement de son site marchand au Maroc, l'entreprise a décidé de lancer un produit en édition limitée vendu uniquement en ligne. وعطاونا ان طابلو قالوا لنا calculer le prix psychologique. عطاونا des prix de vente puis عطاونا les réponses ديال le prix de vente cher. يعني شحال من واحد قال لنا c'est un prix qui est cher وعاوتاني les réponses ديال les clients potentiels اللي قالوا لنا هاد le prix راه با دونك غادي يبان qualité mauvaise ولا qualité insuffisante وعطاونا لي دوني في le tableau. Après, عاوتاني question B قال لك quels sont les autres éléments à prendre en considération pour fixer un prix de vente. هي اللي شرحت لكم قبيله بحال اللي قلتي لي ميثود اللي تيعاونونا باش كنفيكسيو ان بري دو فونت. من بين هاد لي ميثود بيان سور كاينه هاد الميثود ديال بري بسيكولوجيك اللي قلنا هنايا وكاينين دي زوطخ ميثود غنشوفوهم في لا ريبونس ديال هاد لا كيستيون. دونك قبل ما نمشيو لا ريبونس حطيت لكم هنا لي زيتاب اللي غادي نخدموا عليهم. اول حاجه on calcule le total du prix de prix élevé et du prix bas. دونك خصنا نجمعوا لو توتال ديال لي بري élevé و لي بري bas هما اللي عندنا هنا في هذا لو طابلو. يعني لي ريبونس بري دفون لي شير نجمعوا التوتال ديالهم يعني 15 بلس 85 110 اكسيتيرا. عاوتاني بري با حتى هو نجمعوا التوتال ديال هذوك لي شيفر كاملين ونحطوا التوتال. puis عاوتاني on calcule le pourcentage de chacun et le cumuler. دونك هذه هي الميثود ديال الاكزرسيس اون جينيرال غادي خصنا نديروا الكالكول يعني البورسونتاج ديال شاكان من هذوك لي بري يعني ابارتير من التوتال هو اللي غادي يعاوننا باش نحددوا البورسونتاج. ابري نقادوا الكومولي. الا كنتو قريتو ستاتستيك غتكونوا عرفتوا كيفاش تحطوا الكومولي. ابري غادي نخدموا يعني ليطاب الاخر تنديروا الاشتور بوتونسييل. لا ميثود باش كتخدم هي اننا تناخذوا 100 كنقصوا منها هي كومولي دي كرواسونس وكنقصوا منها عاوتاني بي اللي هي الكومولي كرواسونس. بيان سور الكومولي دي كرواسونس تتكون ديال بري با حيت البري با تنديروا له الكومولي دي كرواسونس وبالنسبه للبري ماكسيموم ولا بري شير تنديروا له كومولي كرواسونس. سي بون. دونك هذه اخر ميثود صافي ملي تيخرج لينا كناخذوا اعلى بورسونتاج كنعينوه وتنقلبوا على لو بري اللي مقابل معاه تنقولوا هذا هو لو بري لو بلوز اكسبتي par la part ديال تنحطوا هذيك لا بورسونتاج هذاك هو لا بار ديال لي زاشتور ولا لا بار ديال لي كليون بوتونسييل اللي اختاروا لنا هذاك لو بري. دونك كتبت لكم على شكل نصائح. نوبليي با لو بورسونتاج يعني فاش غادي تحسبوا لو بورسونتاج ديال لو بري با هذيك الريزولطا غتحطوا حداها لو بورسونتاج حيت الريزولطا تكون اون بورسونتاج ما تنساوش تحطوا هذاك الانديس اللي كيبين باللي راه بورسونتاج. puis de préciser la réponse يعني في الاخر فاش غادي تاخذوا لو بورسونتاج اللي هو طالع من بين لي بورسونتاج في اشطور بوتونسييل كتحددوه وتتحددوا لو بري اللي مقابل معاه.
بوي عاوتاني اتونسيون او ماجوراسيون، ما تنديروش الماجوراسيون، تقدر دير الماجوراسيون ويتفاوتوا لك الارقام، دونك ما غاديش تجيك 100% في البورسونتاج ولا في الكوميلي، غادي دونك في الاخر التمرين غيكون كله غلط. دونك لا ماجوراسيون ما كايناش في البري بسيكولوجيك، هادي خصها تحفظ. دونك نبداو باول بري دو فونت. البري دو فونت هو 350 درهم، هاد سميتو هاد لو مونطون بالدرهم، يعني 350 درهم. لي ريبونس لي قالوا لينا بلي هاد لي بري راه ان بري با هو 261. هادو كليون بوتونسييل قالوا لينا بلي 350 درهم سي ان بري با. دونك هنا خصنا نحددو لو بورسونتاج. لو بورسونتاج ديال هاد لو بري با، يعني ما تنخدموش بالبري دو فونت الاول، هذاك البري دو فونت كنخليوه تنخدمو حنا بلو بري با ولو بري شير. يعني لي ريبونس لي قالوا سي ان بري با ولي ريبونس ديال لي كليون لي قالوا سي ان بري كي شير. دونك قبل ما اول حاجه غادي خصنا نحسبوا التوتال ديال لي بري. دونك التوتال هنايا هو 1000 درهم. قلنا باش نحددوا لو بورسونتاج خاصنا اول حاجه نحسبوا التوتال ديال اش، التوتال ديال لي ريبونس اللي قالوا لينا سي ان بري با، او ميم طون حتى لو بري لي شير حتى هو غادي نحطوا لو توتال ديالو نحطوه جانبا حتى نوصلوا ليه. دونك الا جمعنا لي ريبونس ديال البري با اللي هي 261 230 199 بيان سور بالدرهم ماشي بالدرهم، هادو لي بيرسون، كنجمعوا التوتال ديال هاد لي ريبونس غادي تعطينا 1000. دونك انا ديجا جمعتها عطاتني 1000 ريبونس. حتى لو بري شير حتى هي عطاتنا 1000 ريبونس. دونك 1000 هي التوتال ديال لي ريبونس باش غادي نحددوا لو بورسونتاج. دونك من بعد ما جمعنا التوتال غادي نجيو نخدموا لو بورسونتاج ديال لو بري با اللي هو الاول. غادي نهزو 261 غنقسموها على التوتال اللي هي 1000 كيف خرجت لينا فوا 100 باش ناخذوا لو بورسونتاج، حيت هنا بغينا لو بورسونتاج. دونك ما تنساوش تضربوه في 100. دونك هنا عطاتنا 26.1%. ديجا قلت لكم نبلي با لو بورسونتاج. دونك الريزولطا اللي خرجت لينا غتكون نسبه مئويه. دونك هاد الانديس ديال البورسونتاج خصو يتحط حداها. دونك 261 على 1000 اللي هي التوتال في 100 غتعطينا 26.1. الشيء الاخر من بعد غادي نحدد حنا دابا غادي نكملوا البورسونتاج ديال لي بري كاملين. في السطر الثاني عندنا 360 هو لو بري، ولي ريبونس اللي قالوا لنا باللي راه ان بري با 230 ريبونس. دونك خاصنا نحددوا لو بورسونتاج ديال هاد لي ريبونس. دونك 230 على التوتال اللي هي 1000 في 100 حتى هي عطاتنا 23%. البري الثالث عندنا لي ريبونس 199 ريبونس، غادي نديرو 199 على 1000 في 100. دونك 199 على 1000 في 100 اعطاتني 19.9%. نكملو الطابلو بنفس الطريقه، تنديرو لي ريبونس ديال البري با على التوتال في 100. 150 على 1000 في 100 اعطاتني 15%. 120 على 1000 في 100 اعطاتني 12%. 25 على 1000 في 100 اعطاتني 2.5%. 15% حتى هي 1.5%. و لي بري الاخرين ولا لي ريبونس 0 دونك ما غاديش تخرج ليا، دونك غنحط اوتوماتيكمون غادي نحط 0. دونك حنا دابا حددنا لو بورسونتاج ديال لي ريبونس اللي قالوا سي ان بري با. دونك دابا في الكومولي دي كرواسونس اول حاجه غادي نديروها هي اننا غادي نحطو 100% كتحط دائما. هذه الميثود الاولى ديال الخدمه هي غادي نحطو 100% وغادي نجيو لا كولون الثانيه غادي نديرو 100. هذيك 100 اللي حطينا غادي نحطوها وغادي نقصوا منها هذاك لو بورسونتاج اللي خدمنا الاول اللي هو 26.1. دونك 100 ناقص 26.1 غادي تعطينا 73.9. في الكالكول ما تحطوش البورسونتاج، ديروا غير 100 ناقص 26.1 غتعطيكم لي ريزولطا وتحطوها. دونك شنو تنديروا كنحطوا 100% في الكومولي دي كرواسونس في لا كولون الاولى ولا في لا ليني الاولى وتنقصوا منها لو بورسونتاج اللي على اليسار. دونك 100 غادي نقصوا منها هذيك 26.1 غتعطينا 73.9. دونك كيفاش غنكملوا لو طابلو؟ تنبقاو نقصوا لو بورسونتاج اللي على اليسار. دونك غادي نديرو كيف ما خدمنا خرجت لينا 73.9 في السطر الثاني غادي نقصوا منه 23. غادي نخدموا هادشي في السطر الثالث غادي نديرو 73.9 نقصوا منها 23.
عطاتنا 50.9. نفس الشيء غادي نديرو عاوتاني 50.9 اللي خرجت لينا نقصو منها هذيك 23. داكوغ، عفوا 50 خرجت لينا في لا كولون الثالثه و 23 ديجا نخدمناها في لا كولون الثانيه. دونك هنا غادي نديرو 50.9 ناقص 19.9 هي اللي عطاتنا 3.1. دونك تنحطو 100% تنقصو لو بورسونتاج اللي على اليسار تنحطو الريزولطا في السطر الثاني. نفس الشيء كنقصو لو بورسونتاج اللي على اليسار وكنحطو في السطر اللي من بعد. لا ريبونس كتحط في السطر اللي من بعد. اون فوا تنحطوها تنقصو منها عاوتاني لو بورسونتاج اللي على اليسار وكنكملو لو طابلو كامل. صافي حتى الاخر. هاد لي زيرو تنبقاو نحطوهم حيت ديجا عندنا الاول زيرو دونك غادي تبقى لي ريزولطا 0 يعني حدنا الكومولي. ما تحطوش لي زيرو في البري شير. حدنا هاد لي 3 كولون وهاد جوج كولون تنخدموهم من البري دبا. دونك هذا هو الكومولي دي كرواسونس. وبالنسبه للطريقه باش تحسب كومولي دي كرواسونس يعني الطريقه الثانيه عوض اننا نحطو 100% في السطر الاول ونبقاو نقصو لو بورسونتاج اللي على اليسار ونحطو في لا كولون الثانيه، غادي نجيو للاخر ديال الطابلو غادي نحطو هنا عندنا لي زيرو. كل ما كانوش عندنا لي زيرو غادي نحطو هذاك لو شيفر اللي عندنا في البورسونتاج. دونك حنايا غادي نمشيو حتى ل 500 درهم يعني اللي فيها 15 ريبونس عندنا 1.5%. دونك هذيك 1.5% هزيناها وحطيناها في الخانه ديال الكومولي دي كرواسونس. ها نتوما شفتوا دونك 1.5 عاودنا حطيناها. هنايا غادي نديرو العكس. الا بدينا من الفوق ديال الطابلو غادي نقصو، الا بدينا من التحت غادي نزيدو. دونك 1.5 غنزيدو عليها 2.5. دونك انا كنخدمو بطريقه العكس ما تنخدموش على اليسار. دونك 1.5 غنزيدو عليها 2.5 تعطينا 4 وغادي نكملو بنفس الطريقه. 4 نزيدو عليها 12 تعطينا 16 وكنزيدو. دونك انا تندير بلوس عاوتاني 16 غادي نزيدو عليها 15 تعطينا 3.1 وغادي طالعين 3.1 زائد 19.9 تعطينا 50.9. عاوتاني 50 زائد 50.9 زائد 23 تعطينا 73.9. عاوتاني 73.9 زائد 29.1 تعطينا 100. دونك هكا باش تاكدوا تخرج لكم 100%. دونك اول حاجه تنحطو 100% وتنديرو هذيك 100 غادي نقصو منها 26.1. الريزولطا غادي نحطوها في السطر اللي من بعد 73.9 حتى هي غادي نقصوها من 23%. الريزولطا كتحط في السطر اللي من بعد. عاوتاني هذيك 50.9 نقصو منها 19.9 والريزولطا كتحط في السطر اللي من بعد. دونك بحال هكا لوبيراسيون تتخدم. وإلا بدينا الطابلو من التحت غادي نهزو هذيك 1.5 كنحطوها في الكومولي دي كرواسونس تنزيدو عليها 2.5 وكنحطو لا ريبونس هنايا 4. عاوتاني 4 كنزيدو عليها ديك 12 وسنحطو لا ريبونس هنايا. عاوتاني 16 كنزيدو عليها 15 وغاديين. دونك سنحطو في الاول 1.5 كنزيدو عليها 2.5 تعطينا 4. عاوتاني 4 نزيدو عليها 12 ونحطو لا ريبونس وديك لا ريبونس نزيدو عليها ثاني اللي فوق منها. دونك دابا غادي نمشيو للبريشير. دونك هاد الجهه هادي صافي سالينا منها كامله لو بورسونتاج دو كومولي دي كرواسونس ديال البري با. دونك هادو صافي نساوهم. دابا غادي نخدمو لو بريشير غادي نخدمو ليه لو بورسونتاج ديالو والكومولي كرواسونس. هنايا في السطور الاولين عندنا 0 في البري فونت الاول وحتى الثاني. دونك غادي نكملو غادي نحطو 0 في البورسونتاج و 0 في الكومولي كرواسونس. دونك ليطاب الاول ديال البورسونتاج ساهل تنبقاو نهزو لي ريبونس ديال البريشير على التوتال في 100. هنا عندنا 15 دونك 15 على 1000 في 100. دونك غادي نخدمو لو بورسونتاج ديال هادوك لي بريشير كاملين. 15 الخانه الاولى فيها 15 دونك 15 على 1000 في 100 تعطينا 1.5. عاوتاني 85 على 1000 في 100 تعطينا 8.5 ونكملو لو طابلو كامل.
دونك كملنا لو بورسونتاج كامل. 85 على 1000 عطاتنا 8.5. 110 على 1000 عطاتنا 11%. 155 على 1000 عطاتنا 15.5. و 175 على 1000 عطاتنا 17.5. و 223 على 1100 حتى هي 22.3. و 237 عطاتنا 23.7%. دونك حنا دابا كملنا البورسونتاج كامل، و الى جينا نديرو الكالكول راه 100%. دابا في الكوميلي كرواسونس كيف قلنا عندنا زيرو في البريشير الاول والبورسونتاج ديالو تا هو زيرو، دونك الكوميلي كرواسونس ديالو زيرو. نفس الشيء في السطر الثاني زيرو، غادي نحطو زيرو في البورسونتاج، وحتى في الكوميلي كرواسونس. في السطر الثالث عندنا 1.5 هي لو بورسونتاج. دونك باش نبداو الكوميلي كرواسونس غادي نهزو هذيك 1.5 ونحطوها في الكوميلي كرواسونس باش نزيدو عليها، حيت حنا هنا قلنا كرواسونس. كون قلنا دي كرواسونس كنا غنهزو 100 ونقصو منها، مي هنا كرواسونس دونك غادي نهزو البورسونتاج الاول نحطوه في نفس السطر ديال كوميلي كرواسونس ونزيدو عليه. دونك بما اننا غادي نزيدو هنايا غادي نهزو حطينا 1.5 في الكوميلي كرواسونس، غادي نهزو 1.5 نزيدو عليها لو بورسونتاج الثاني. دونك 1.5 نزيدو عليها 8.5 غتعطينا 10%. عاوتاني 10 نزيدوها على ديك 11 غتعطينا 21، وغاديين وهابطين 21 زائد 15 غتعطينا 36.5، وغاديين وهابطين. سي بون. ونكملو الطابلو كامل نعاودوها. قلنا تنهزو لو بورسونتاج الاول كنحطوه في الكوميلي كرواسونس وكنزيدو عليه لو بورسونتاج الثاني وكنحطو كنقابل معاه في الكوميلي كرواسونس، عاوتاني نزيدو عليه لو بورسونتاج اللي من بعدو، وفي نفس السطر تنحطو ثاني الريزولطا، وغاديين وتنزيدو اللي على اليسار هكا، وفي اليمين تنحطو الريزولطا، وغاديين حتى كنكملو الطابلو كامل. دونك انا من بعد ما كملت الطابلو كامل ها هو حنا. دونك من بعد ما كملت الطابلو كامل درت هنا 21 زدت على 15 عطاتني 36. 36 زائد 17 54. هذيك 54 زدت على 22 عطاتني 79، وكملت لو طابلو كامل، وفي الاخر عطاتني 100%. دونك باش كتاكدوا من الريزولطا واش صحيحه 100% كتعطيكم 100%. دونك دابا غادي نمشيو للميثود الثانيه ديال الخدمه. قلنا الا بدينا من الاول تنهزو البورسونتاج الاول وتنزيدو عليه وغادي نهبطين الطابلو كامل. الا بدينا من التحت تنديروا العكس. الا بدينا من التحت غادي نقصو، غادي نديرو هذيك 100 غنقصو منها 23.7 غادي تعطينا 76. عاوتاني 76 نقصو منها 22 54 غتعطينا، وغادي نكملو الجدول كامل هكا هكا تنساليو لو طابلو كامل. دونك كوميلي كرواسونس هنايا في البري ماكسيموم ولا في البري شير العكس ديال كوميلي دي كرواسونس. قلنا قبيله الكوميلي دي كرواسونس فاش بدينا من التحت شنو درنا؟ كنحطو هذاك لو بري ولا هذاك لو بورسونتاج وتنزيدو عليه 1.5 زدنا عليها 2.5 هي 4. دونك 2 و1 3 وفاصله 5 يعني نص هنا ونص هنا غادي تعطينا نقطه، دونك 4. غادي نفحال هكا وكنزيدو. هنا العكس، هنا نقصنا، هنا درنا 100 هنايا درنا 100 نقصنا منها 23 عطاتنا 76. دونك العكس ديال الكوميلي دي كرواسونس. في الكوميلي دي كرواسونس كنزيدو، في الكوميلي كرواسونس كنقصو. هادشي الا بدينا من الاسفل من التحت. دونك هادو في شاك كوميلي عطيتكم جوج ديال لي ميثود باش تخدموهم. باش لا تلفات لكم الاولى تخدموا بالثانيه. دونك كل واحد فيكم يختار ميثود اللي جاتو سهله ويبداها. بيان سور الا كنتو خدمتو ستاتستيك غتكونوا عارفين وضابطين، دونك اختاروا هنا اللي غتجيكم مزيانه. راه نفس الميثود في ستاتستيك. دابا غادي نمشيو ليطاب الاخر اللي هو غادي نحسبوا اشتور بوتونسيال. كنديروا 100 تنقصوا منها ا وكنقصوا منها بي. ا و بي شكون هما؟ ا راه عينتهم لكم، ا هي الكوميلي دي كرواسونس و بي هي الكوميلي كرواسونس. دونك كناخذوا الريزولطا ديال كوميلي كرواسونس كتنقص من دي كرواسونس. في الاول تنديروا 100، دونك 100 موان ا موان بي. دونك هنايا عندنا ا هي 100
وعندنا بي هي زيرو. دونك الا درنا 100 ناقص ناقص 100 ناقص زيرو تعطينا زيرو. دونك السطر الثاني، دونك في السطر الثاني عندنا عاوتاني 100 غادي نقصو منها 73 اللي هي ا، ياكو، و بي اللي هي زيرو. دونك 100 الا نقصنا منها 73 الاولى ونقصنا منها زيرو غتعطينا 29.1. في السطر اللي من بعد غادي نديرو 100 غنقصو منها ا هي 50.9 و بي هي 1.5. دونك حنا ا و ها هي بي. دونك 100 موان ا موان بي غتعطينا 47.6. وغادي نكملو لو طابلو. لي ريزولطا هي كتحط هنايا. دونك 100 تنقصو منها 3.1 نقصو منها تاني 10%، 10 غتعطينا 59. نفس الشيء في السطر الثاني 100 نقصو منها 16 نقصو منها 21 غتعطينا 63. عاوتاني 100 نقصو منها 4 ونقصو منها 36 ونص غتعطينا 59. السطر اللي من بعدو 100 نقصو منها 1.5 ونقصو منها 54 غادي تعطينا 44. ونكملو لو طابلو كامل. 100 نقصو منو 0 ونقصو منو 76.3 تعطينا 23.7. ونكملو لو طابلو كامل. في السطر الاخر الا درنا 100 ونقصنا منها 0 ونقصنا منها 100 غتبقى لينا عاوتاني 0. دونك بحال الاول 0. دابا ملي سالينا لو طابلو كامل غادي نشوفو نلاحظوا فينا هو البورسونتاج اللي اعلى بورسونتاج في اشطور بوتونسيال. عندنا في السطر الاول 0، في السطر الثاني عندنا 26، في السطر الثالث 47، من بعد 59، من بعد 63، من بعد 59، ومن بعد 44.5، ومن بعد 23.7، من بعد 0. دونك غادي نختاروا فين هو لو بورسونتاج لو بلو غران. دونك ها هما لي ريزولطا كاملين. غادي نختاروا لو بورسونتاج اللي طالع. دونك الا شفتوا غادي تلقاو باللي 63% هو لو بورسونتاج اللي طالع في اشطور بوتونسيال. دونك 63% هو البورسونتاج اللي طالع. دونك لا ريبونس هنايا لو بري اللي غادي نابليكيو هو 450. دونك في نفس لا ليني من 63 وغادي. دونك 450 درهم هو لو بري اللي غادي نابليكيو. دونك قلنا 450 هو لو بري اللي اكسبطاوه واحد البورسونتاج ديال 63 ديال لي كليون. 63 ديال لي كليون اختاروا لينا باللي 450 هو الثمن المناسب للبرودوي ديالنا. دونك غادي نحطو كومونتير اللي هي لا ريبونس ديال لا كيسيون. بيان سور الكالكول محسوب، والكومونتير حتى هي كل ما درتوها كل ما كان احسن انكم تبينوا البري فينا هو. دونك 450 سي لو بري اكسبتي بار لو ماكسيموم دو كليون. دونك حنا هكا غنكونوا جاوبنا على لا كيسيون الاولى. لقينا لو بري بسيكولوجيك. دونك حنا دابا درنا الكالكول ديال لو بري بسيكولوجيك ولقينا لو بري اللي اختاروا لينا لي كليون ديالنا. لا كيسيون الثانيه قال لك quels sont les autres éléments à prendre en considération pour fixer un prix de vente. دونك شكون هما لي زيليمون اللي تناخذوا بعين الاعتبار باش كنحطوا ان بري د فونت، يعني باش نقولوا هذا هو الثمن باش كنبيعوا. شنو هما الحوايج اللي تنديروا اللي تناخذوا بعين الاعتبار باش كنحطوا لو بري ديالنا. دونك باش كنختاروا اول حاجه لو بري دو فونت باش غادي نبيعو. عندنا هنا لو كو دو ريفيان دو برودوي بور كوفرير لي كو. دونك تنديرو الثمن لو بري دو ريفيان هو الثمن باش تقام علينا لو برودوي. يعني فيه لا ماتيير بروميير اللي شرينا، فيه لي ديمارش ولا لي زيتاب اللي داز منها لو برودوي باش كيتصنع، هذاك الشيء اللي خسرنا عليه باش كيتصنع. دونك هادوك كلهم كيتسموا ديكو. هادوك ليكو تنجمعوهم تنديروا لهم الطوطال كنجمعوهم كاملين كنزيدوا عليهم لا مارج كنزيدوا عليهم الربح ديالنا. بيان سور باش نجيو نبيع ما يمكنش نحسب داكشي اللي خسرت صافي ونقول هذا هو الثمن باش غنبيع، لا يعني خصني نزيد الربح ديالي. البيع والشراء شنو هي؟ الا ما زدتيش لا مارج راه ما غاديش تبقى تبيع وتشري، غادي توصل لواحد الحد غادي تحبس. دونك سنديرو لو كو دو ريفيان ديال لو برودوي كاع لي كو كنجمعوهم كاملين
باش كنسترجعوهم حيت حنا تنابليكوهم في البرودوي كيتباعوا. دونك بور كوفرير لي كو خاصنا نابليكو هذيك لي كو يدخلوا في البرودوي وتنزيدوا عليهم واحد لا مارش، واحد النسبه ديال لا مارش يعني الربح ديالنا باش تنديروا لا رونطابيليتي لونتربريز. ليتاب الثاني ولا ميثود الثانيه لي بري دو كونكورون. قالك هنا il nous permet de positionner l'offre par rapport à celle des concurrents، يعني تنديروا واحد الثمن مختلف على لي كونكورونس. الا قريتوا الماركتينغ الاستراتيجي ديال لو بري كاينين 3 ديال الاستراتيجي. الاستراتيجي الاولى تنديروا واحد لو بري كيكون اعلى من ديال لي كونكورونس، واحد لو بري كي شير. وعاوتاني ثاني حاجه تنديروا واحد لو بري بحال اللي عند لا كونكورونس. والميثود الثالثه تنديروا واحد لو بري اللي هو قل من لي كونكورون. دونك هنايا لو بري كل ما درناه خدمنا شي استراتيجيه من هادو كيمكننا اننا تنبوزيسيونيو لوفر بارابور ديال لي كونكورون. يعني مثلا الا درنا ثمن رخص منهم، فاش كيبغي شي واحد يشري برودوي كينصحوا واحد اخر تيقول لي شوف هاد الماركه هادي راه دايره واحد لو برودوي اللي هو الثمن ديالو ناقص على الاخرين. ولا تقدر تقول هاد لو برودوي مثلا الثمن ديالو غالي عند فلان فلاني، سوا يقدر يقول ما تمشيش عنده ولا يقولوا سير عنده راه كيخدموا ماتيير زوينه تيخدموا كاليتي مزيانه. دونك هنا استراتيجي ديال لو بري تنطبقوا على لو برودوي كتمكننا اننا نبوزيسيونيو لوفر بارابور لي كونكورون، يعني بحال قلتي كنبينوا لو برودوي ديالنا. دونك لو بري بحال لا كيولي متميز على الاخرين. كنعي دونك هذا هو ليكزارسيس ديالنا. جيسبر تكونوا فهمتوا، وما تنساوش تخليو لي كومونتير ديالكم اي حاجه بغيتوها نوجدها لكم. بالنسبه لو بري بسيكولوجيك راه معنيين به حتى صحاب دوزيام اني. مثلا دابا هاد ليكزارسيس اللي تتشوفوا خدمناه دابا راه تحط في اكزامان فان فورماسيون وكيتحط حتى في بروميير اني. دونك لي زاني بجوج معنيين به. دونك جيسبر تكونوا فهمتوا. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو